السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم وفيديو جديد. خلاص دخلنا الدراسة وبدأت المعارك والمشاكل مع أولادنا. يلا علشان تقوموا من النوم، يلا علشان تلبسوا، يلا علشان تروحوا المدرسة، يلا وراكم دروس، يلا ذاكروا، يلا ويلا ويلا، وتبدأ المشاكل والمعارك في البيت، والأم مطحونة ومع كل طفل من أولادها أو كل ابن أو ابنة من أولادها بتبدأ مشكلة جديدة، وتبدأ كل أم تسأل نفسها ازاي أولادي يسمعوا كلامي، ازاي ينفذوا اللي قلت عليه، ازاي يبقوا منظمين وحياتنا تبقى مرتبة. النهاردة أنا جاية أكلمك عن موضوع مهم جدا جدا في حياتك وحياة أولادك، ازاي يكون ليكي قيمة عند أولادك. إن شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن ازاي يكون ليكي رصيد وقيمة عند أولادك علشان تقدري إنك تنصحيهم ويقبلوا نصايحك، وعلشان تساعديهم إنهم ينظموا حياتهم ويتعلموا إزاي يذاكروا صح. لو مهتمة إنك تعرفي إزاي يكون ليكي رصيد عند أولادك وقيمة عند أولادك، كملي الفيديو للنهاية، بس ما تنسيش إنك تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. عاوزة أقولك إن كل طفل من أولادك أو كل ابن وابنة من أولادك هم ليهم نمط شخصية مختلف تماما. ممكن يكون في طفلين عندهم نمط شخصية يعني زي بعض، ولكن غالبا هيكون الأولاد مختلفين. يعني لو عندك ولدين أو بنتين هتلاقي كل واحد فيهم ليه نمط شخصية معين وطريقة تعامل معينة. لو عندك 3 لو عندك 4 أو أكتر هتلاقي نفسك بتتعاملي مع شخصيات مختلفة. طيب إزاي برضو أكون القيمة دي عند أولادي؟ مبدئيا كده لازم تقدمي الحب الغير مشروط في البداية، من بداية ميلادهم هتقدمي حب غير مشروط. طالما خلفتي أولاد يبقى أنتي ملزمة إنك تحبيهم. طبعا هتقولوا ما احنا كده كده بنحب أولادنا. الحب مش كلامه بس، الحب أفعال. لازم تقدم لهم صور من الحب، يعني يكون في بينكم تواصل دايما، يكون في بينكم وبين أولادكم لعب، يكون في حكايات، يكون في أمور مشتركة، يكون في خروجات، يكون في قعدة مصارحة، يكون في طبطبة، يكون في أحضان، يكون في بوس، يكون في أوقات للمرح. يعني بيكون في ما بينكم كده تآلف، يكون في ود، يكون في محبة. مش كل اللي يعرفوا الابن او الابنة عن مامتهم او باباهم ان هم اصحاب الاوامر والنواهي في البيت بس. لازم تصرحي لهم بالحب. انا بحبك علشان انت ابني، انا بحبك علشان انت حبيبي، انا بحبك علشان انت هدية ربنا ليا. رغم ان في حاجات كتيرة بتتعبك من اولادك، لكن الاصل بينك وبينه هو انك هتحبيه وتصرحي دايما بحبك. لازم اليوم يكون في احضان، احضني اولادك، سنهم صغير سنهم كبير، بنات اولاد، لازم تحضنيهم. لازم يكون في لمسة حب، لازم يكون في نظرة حب، لازم يكون في كلام بيبين لهم ان انتوا فخورين بيهم. دايما امدحوهم. لو فيهم صفات مش عاجباكم كتير، اكيد جواهم صفات حلوة، لازم تمدحوها ولازم يعرفوا ان انتوا مبسوطين منها. انا عارفة ان الطريق صعب، انا عارفة ان طريق التربية مش سهل ابدا، علشان كده انا بقولك لازم تتعلمي. مش عيب اننا اولادنا يكونوا كبروا ولسه بنحاول نصلح فيهم. اتعلمي ان انتي تقدمي لمسة الحب ونظرة الحب والاحضان والكلام الحلو، علشان تقدري انك ترجعي تاني علاقتك باولادك. مهما كانت الدنيا صعبة، في يوم من الايام بالاستعانة بالله والصدقة والدعاء الدايم ان شاء الله الدنيا هتلاقيها حواليكي نورت، وهتلاقي علاقتك باولادك اتصلحت، وهتلاقي في خير كتير ان شاء الله طالما انتي اتغيرتي. بعد ما قدمتي لمسة الحب والكلام الجميل والاحضان
والبوسة والحنية واللعب والحكاوي وكل ده، انت كده عملتي رصيد ليكي عند اولادك، عملتي ليكي قيمة. لما تيجي في يوم تزعلي منهم هيفتكروا ان انت ماما اللي بتقدمي الحنان، فيرجعوا تاني ويراجعوا نفسهم وما يقدروش يبعدوا عنك ولا يستغنوا عنك. علشان كده لازم تبدأي الاول بالحنان. انا عارفة ان انا طولت عليكم في النقطة دي، بس لازم انك تعملي ارضية علشان تقدري انك تتعلمي ازاي تتعاملي مع كل شخصية من شخصيات اولادك. اولادك ليهم انماط مختلفة يعني عن بعضهم خالص. عندنا انماط للشخصية. اول حاجة عندنا الابن البصري، تاني حاجة عندنا الابن الحواري، تالت حاجة عندنا الابن الحركي الحسي. دي انماط شخصية عند اولادك. ازاي اعرفها وازاي افهم كل واحد وازاي اتعامل معاه وازاي اساعده ان هو يذاكر او يتعلم صح، ده اللي هنعرفه مع بعض ان شاء الله. هنتكلم في البداية عن الابن البصري. الابن البصري ده ركزي كده مع اولادك، هتلاقي فيهم ابن بيكون قوي الملاحظة جدا، هتلاقيه بيحفظ الطرق والاماكن والارقام، ويحفظ النمر اللي هي بتاعه السيارات، وبيميز الالوان قوي، ويقولك لو انت مثلا متلخبطه في لون هو يجيب لك الدرجه بالظبط. يعني الطفل ده من صغره كده عارف كل حاجه من الالوان وبيدقق قوي وملاحظ جدا جدا. فالطفل ده لو انت اكتشفتيه في اولادك علشان تعلميه ما ينفعش انك تديله محاضرة. يعني انت علشان تعلميه دروس او تديله نصايح مش هيجي بالمحاضرات بقى وانك تقعدي تتكلمي معاه فترة طويلة، لا. علشان مثلا يصلي ما تقعديش بقى تقولي له الصلاة عماد الدين والصلاة لازم تصلي ولما صليتش هتدخل النار. الطفل ده تقومي وتصلي قدامه، تاخديه وتخليه يصلي معاكي. هو مش هيصلي ولا هيتعلم بالنصايح، هو بالمشاهدة. لو هو شافك وانت بتصلي هيحب ان هو يقلدك. لو باباه اخده معاه على المسجد فهيتعلم الصلاة وهيحب ان هو يصلي. كمان لما تيجي تحفظيه القرآن ياريت انك تقولي له المعاني، تقولي له شرح، تصوري له الآيات علشان يقدر ان هو يحفظها وتثبت في دماغه. كمان لو انت قعدتي تقولي له يلا علشان تغسل سنانك، يلا علشان تغسل سنانك، السنان هتتسوس، ممكن ما يستجبش. لكن لو انت فرجتيه على مقطع فيديو عن تسوس الاسنان هيبدأ ان هو يستجيب ويقوم يغسل سنانه لانه خلاص تخيل الموضوع في دماغه. كمان الطفل ده انت ممكن تكسبيه عن طريق الهدايا، يحب الهدايا قوي. كمان بيحب منك الابتسامة والترحيب علشان الحب عنده أفعال مش كلام. بيكره قوي ان حد يبرق له، وبيحب يتعلم تعلم بصري زي الفيديوهات زي ما قلنا، وانك تمسكيه المصحف في ايديه وتشرحي له الآيات. وهنا هيكون التعلم عنده أسهل، تعلم البصري. هتقولي لي ازاي المدارس ما بتقدمش ده؟ لا، انت في البيت لما تساعديه خليه يتفرج على فيديوهات تعليمية على اليوتيوب، او انت تشرحي له بصور، ده بيسهل عملية التعلم. كمان الطفل ده بيحب ان هو يكون قائد، يعني تاخدي رأيه في المواضيع او الامور المتعلقة بالبيت او اموره، بلاش اننا نكسره ونقلل من قيمته او نقلل من افكاره وارائه، حسسوه ان هو كبير. طيب ده بالنسبة للطفل الصغير. هل لو انت ابنك او بنتك بصري بس كبر ما تقدريش ان انت تتعاملي معاه؟ لا، تقدري انك تتعاملي معاه. شوفي انت كنت غلطانه في ايه. لو هو بيحب يبدي رايه وانت دايما كبتاه وبتقولي له لا انت لسه صغير مع ان هو كبير 14 15 سنه، فلا، ارجعي تاني وخدي رايه واديله المسؤوليه في بعض الامور علشان تقدري انك تكسبيه تاني. هاتيله هدية، شوفي هو بيحب ايه وهاتيهوله. ده كله بيرجع العلاقة تاني وبيخليها تتحسن تدريجيا. اخرجي معاه في اماكن عامة، خلي بابا يقرب منه، حاولوا ان انتوا تقربوا منه وتمدحوه واعتذروا له عن الاخطاء اللي انتوا عملتوها، وشوفوه هو محتاج ايه وقدموه له. لازم نحسن علاقتنا باولادنا. لو عرفتي ان ابنك او بنتك من النمط البصري فاوعي ان انتي تبرقي له، اوعي ان انتي توبخيه قدام الناس، اوعي ان انتي تكسريه، هيكون ليه رأي فعززيه.
حاولي اللي انتي تصلحي اللي انتي كسرتيه وهو صغير، وان شاء الله الدنيا هتظبط معاكي. الاستعانة بالله، الصدقة دايما، تستعيني بالله وان شاء الله هيبقى فيه نتيجة كويسة، بس تتحلي بالصبر والتكرار، وبإذن الله ربنا هيكرمك وهيصلح لك أولادك. عليك السعي وعلى ربنا الهداية ان شاء الله. ده بالنسبة للابن البصري. اما الابن الحواري هو ده اللي بيحب يسمع الكلام، تندهيله يرد عليكي، تقوليله على اي حاجة يعملها بيعملها على طول، بيجي بالنصايح والكلام، وده بيذاكر بالحفظ والتكرار عادي جدا. وطبعا دي الطريقة السهلة لينا اللي احنا بنحبها. وبيحب كمان يحكي ويقول كل التفاصيل، وتلاقيه مركز قوي في اي حوار وبيلقط منك التفاصيل. ولو انت بتتكلمي انت وباباه في حاجة تبصي تلاقيه مركز معاكم وممكن يقول تفاصيل كلامكم. وده لو ما ربيتهوش صح بيصبح مجادل جدا وعصبي، ما بتقدريش انك تسيطري عليه وممكن يحرجك في اي حوار. ده بلاش ان انت تشتميه ولا تهنيه. الاهانة والشتيمة معاه بتكسره جدا وبتخليه طفل سيء، او لما يكبر بيكون شخص سيء جدا. فخلي بالك، اعرفي بقى اولادك، شوفي مين اللي بيحب يتكلم كتير، شوفي اللي ما بيزهقش من الكلام، شوفي اللي بيحب يطرح اسئلة كتير، هتلاقيه بيحب المدح جدا زي شاطر ممتاز، ودايما يستجيب ليك لما بتمدحيه. فركزي بقى شوفي من اولادك هو الحواري اللي بيتكلم كتير، الرغاي ده هو ده الحواري. كمان ممكن يكون في الطفل نفسه بيجمع بين نمطين زي بصري وحواري، بس في نمط فيهم بيكون طاغي على التاني. الطفل ده خلي بالك منه، اوعي تكسريه، اوعي تهينيه، علشان تقدري انك تقوي شخصيته. بلاش شتيمة وبلاش ضرب. نيجي بقى للابن الحركي الحسي. عندنا الابن الحركي الحسي بينقسم لنوعين. لو هو بيتحرك حركة بسيطة، يعني داخل المكان اللي هو قاعد فيه، داخل الكرسي، في محيط صغير، فده بنقول عليه حسي، حركي حسي، او هو حسي يعني بالاشمل. اما لو هو بيتحرك كتير جدا في الاوضه ويتنطط كتير ويطلع وينزل، فده بيبقى طفل حركي. ده الطفل ده مشكلة بالنسبة للأم والمدرسين، يعني بيبقوا شايفينه ان هو الطفل الشقي، الطفل المشاغب، الطفل اللي هو معصبنا دايما. الطفل ده بيكون جميل جدا، بيحب الأحضان، بيحب اللمس، يعني هتلاقيه حنين قوي، هتلاقيه تكسبيه جدا لو انتي أظهرتيه للحب، لو انتي اتعاملتي معاه صح، يعني بيبقى شخصية ممتازة جدا ومتميزة جدا جدا. الطفل ده بيتعلم ازاي؟ بيتعلم بالصلصال، بالحروف اللي بيمسكها في ايديه، يتعلم برحلات، يتعلم بتجارب. وطبعا ده مش متوفر للأسف. علشان كده تلاقي المدرسين او الام مش بيحبوا الطفل ده، لان هو بيتعبهم، فيلجأوا للضرب والشتيمة معاه. وده بقى بيسوء حالته جدا، حالته بتسوء جدا جدا لما تضربوه، لان هو اصلا طفل بيحب التلامس والاحضان. فانتوا كده بتكونوا عنده ذاكرة سيئة جدا بالضرب، يعني انتوا كده بتعلموا فيه قوي. ده اللي بيكسره هو الضرب اكتر، يعني يمكن الشتيمة مثلا ما تأثرش فيه قوي زي الطفل الحواري. اما الضرب معاه ده يكسره خلاص ويخليه عدواني، وتلاقيه بيخبط في كله وبيضرب في كله ومتضايق وحزين، يعني على طول انت كده بتصنعي شخصية عدوانية للمجتمع، وبترجعي انت تندمي بعد كده. فخلي بالك، الطفل لما تلاقيه حركي ويحب الاحضان والتلامس كتير، بصي في ولادك وانت هتعرفي ده. اوعي تكوني بتستخدمي العقاب معاه ضرب، اوعي ابدا. الطفل الحواري شتيمة لا، الطفل البصري التبريء والعصبية معاه دي برضو لا، تكسريه على طول. الغلطة اللي بتقع فيها الأمهات إن هي بتخلي الولاد الحركيين إن هم يقعدوا يحفظوا بقى وتكرر عليهم وحفظ وكده. لا، هو بيحب إن يلمس بإيديه، يتعلم بإيديه، يعني صلصال لو هتعلمين الحروف، لو هو كبير يمسك الكتاب كده. هتلاقيه فنان بيحب الرسم، اللي هو الحسي ده بتلاقيه بيحب الرسم، هتلاقيه بيحب الصور، يلمس الحاجة بإيديه،
ويتعلم يعني بالاحساس كده، بيتعلم بالاحساس مش بالحفظ ابدا. تقعدي تحفظي فيه القران واحفظ واقعد وربع ايديك، ما يجيش ابدا كده. لا، بيجي ازاي؟ بانك خليه يتحرك في المكان، خليه مش هيضر، ده تركيزه بيكون اعلى وهو بيتحرك، يعني وهو شغال رايح جاي في الاوضه معاكي ماسك بيلعب في حاجه في ايده، ده بيكون تركيزه عالي جدا جدا عن انك تكتفيه وتقعديه وتربطيه في الكرسي، مش هيحفظ وتركيزه هيبقى قليل جدا. كمان الطفل الحسي الحركي ده بتلاقيه كده بيحب الحيوانات، بيحب العصافير، بيحب الطيور، بيحب الحيوانات. يعني لو خليتيه يربي حيوان أليف في البيت ده بيكون كويس، بيساعده على ان هو يتعلم المسؤولية ويكون اهدى وبيخرج الطاقة اللي عنده. كمان لو لعبتيه رياضة، وديتيه يلعب مثلا تايكوندو، كاراتيه، اي لعبة فيها حركة كتير، ده بيساعد على انه يخرج الطاقة اللي عنده وبيكون اهدى وبيريحك في البيت. فيا جماعة كل واحدة فينا عارفة اولادها، شوفي كده في وسط اولادك مين الطفل الحركي اللي بيتحرك كتير، بيتحرك حركة محدودة، مين اللي بيحب الكلام كتير، مين اللي بيحب الصور والالوان والارقام، مين اللي بيحب الرسم والتلوين. يعني انتي بصي في ولادك وانتي هتعرفيهم. لو صغير هتقدري انك تشتغلي معاه بطرق التعلم اللي قلناها، لو هو كبير وانتي علاقتكم مش سليمة معاه، فحاولي ان انتي تصلحي العلاقة بانك تستعيني بالله وتخرجي صدقة وتقولي دايما اللهم دبر لي امر التعامل مع ابني فلان فانني لا احسن التدبير. فاستعيني كده بالله وصلحي علاقتك تاني باولادك علشان تكسبيهم، لان اولادنا ربنا هيحاسبنا عليهم. لازم نعاملهم بالاحسان، بالحب، بالاكرام، بعدم الاهانه، عدم التقليل منهم، نديهم الحريه وفي التعبير عن الراي مع الحزم طبعا، نديهم احضان. يعني نخلي بالنا يا جماعه ان الاولاد هم عملنا اللي ربنا هيسالنا عليه. حطوا كده في مخكم ان ده العمل ده هيتقدم لله سبحانه وتعالى يوم القيامه. شوفوا كده تحبوا ربنا يشوف العمل ازاي. التربية هي عملية طويلة المدى، لازم تتحلي فيها بالصبر، بالتعلم، لازم يبقى بالك طويل، لازم تكرري دايما طريقة التعامل السليمة مع أولادك والنصايح، وتتعاملي مع كل ابن من أولادك بالطريقة المناسبة ليه. اللي ما بيحبش النصايح الكتير واللي انت دايما تجادلي معاه ما بيجيش بكده، دوري على طريقة تانية. يعني كوني الضمير عند اولادك، مش دايما انت تكوني المنبه بتاعهم، يلا قوم يلا قوم صلي يلا قوم ذاكر يلا يلا يلا. لا، ادي نصايح من بعيد، ادي حكايات، اتكلمي معاهم بحب مرة، بشدة مرة، بحزم مرة. لو انتي ليكي رصيد عند اولادك وجيتي في يوم مثلا خصمتيهم شوية كام ساعة كده، هتلاقيهم يرجعوا ليكي ويعتذروا، طب يا ماما عاوزة ايه؟ لو انتي عاملة الرصيد ده وليكي قيمة عند اولادك، مش كل حاجة زعيق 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 وشخط وشخط وشخط. طيب ما خلاص، ما انتي كده ضيعتي هيبتك وضيعتي القيمة اللي المفروض تكون عند اولادك. عليكي انك تتحلي بالصبر، عليكي انك خلي بابا يشارك معاكي في التربية باسلوب حلو، بطريقه حلوه. طيب بابا مش موجود، استعيني بالله، هو اللي اهداكي الاولاد، فهو اللي قادر ان هو يعينك ان شاء الله. ادعي ربنا في كل سجدة ان ربنا يدبر لك امر تربية اولادك. خرجي صدقة بنية ان هو يقدرك علشان تربيهم صح. استعيني بالله دايما دايما دايما، ما تفقديش الامل. انت عليكي انك تربي وتتعلمي وتدعي ربنا وتخرجي الصدقة، ملكيش دعوة بالنتيجة، النتيجة دي بتاعت ربنا. يعني انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. ف يعني استعيني بالله واشتغلي واعملي اللي عليكي، ما تيأسيش ابدا ان شاء الله. خلي بالك طويل وباذن الله ربنا هيكرمك في اولادك. مشكلتنا اننا بنتعجل وعايزين نتيجة سريعة جدا لكل اعمالنا، ولكن مفيش حاجة بتيجي بسهولة، ولا الزرعة اللي بتزرعيها بتخرج بين يوم وليلة الثمار بتاعتها، ولكن انتي بتفضلي مستمرة يعني في عملية التربية. وممكن اولادك ربنا يهديهم وانتي مش موجودة في الدنيا اصلا. فاستعيني بالله كده واشتغلي على نفسك. خلاص عرفتي اولادك،
هتشوفي وتبصي كده في وسط ولادك وتشوفي مين فيهم الابن الحواري وتتعاملي ازاي معاه وتتكلمي معاه، وابن البصري وده ما بيحبش ابدا الكلام الكتير ولا النصايح، والابن الحس حركي ده بيحب الاحضان والتلامس، ما تزهقيش منه ولكن علميه ايه هي المناطق الخاصة علشان هو بيبقى مش عارف وعاوز يتعلم. اولادك هم عملك اللي هتقدميه لربنا، فشوفي انت عاوزة تقدمي العمل ده ازاي. اهم حاجة اولادك يكونوا صالحين، مش لازم يكونوا دكاترة ومهندسين، المهم انهم يكونوا اسوياء نفسيا وصالحين ودينهم كويس، علشان لما تقابلي ربنا هتقدمي العمل ده وربنا هيجازيكي عليه ان شاء الله. انا عارفة ان انا طولت عليكم، بس فعلا الموضوع ده مهم جدا. لو فهمتي اولادك صح هتستريحي وهتكسبيهم ان شاء الله. اتمنى ان الفيديو يكون فعلا افادكم والمعلومات اللي فيه تطبقوها، واتمنى انكم يعني لو لسه مشتركتوش في القناة يا ريت انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد من فيديوهات التربية ان شاء الله. وكمان شوفوا الفيديوهات الخاصة باسماء الله الحسنى علشان تعلموا اولادكم اسماء الله وصفاته وتقربوهم من ربنا إن شاء الله. مع تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.